Hello les amis، مرحبا بكم في épisode جديدة ديالنا. اليوم كما كتعرفوا مع Moroccan CFO، معكم محمد. في هاد la chaîne ديما هي اللي كنشرحوا فيها les concepts financiers، les états financiers، ال contrôle gestion، ال comptabilité، اللي غنبقاو نديطايو بشوية بشوية ان شاء الله avec le temps. اليوم غادي ندويو واحد le concept اللي المستثمرين عزيز عليهم و les comptables شوية كيخلعهم، اللي هو l'effet de levier financier. اللي غادي نشوفو c'est un concept qui est simple، اللي هو l'idée ديالو انك كتستعمل الفلوس ديال وحدين اخرين، généralement كندوي على الابناك، باش تربح بزاف ديال الفلوس. يعني كندوي حنا في واحد le concept ديال الشركه، mais كيطبق حتى au niveau personnel، وهذه كنشوفوها بزاف، تقدروا تكونوا لاحظتوها مع الناس في المغرب اللي كيديروا العقار، كيقول لك اجي نوريك كيفاش تستثمر في العقار، تولي الناس الكبار في العقار، en termes واحد كبار دير عليها entre guillemets، تولي لاباس عليك في العقار بلا ما يكون عندك الفلوس. وهنايا كيدوي هو de façon parfois لا عقلانيه، انه كيقول لك على l'effet de levier، كياخد تمشي تاخد كريدي ولا من عند ابناك وغادي تستثمر فيهم وغادي يجيبوا لك فلوس. هنا غادي نشوفوا كيفاش بزاف ديال الشركات كيمشيو هما de façon intentionnelle، كيمشيو راسهم ياخذوا des crédits، وكاين شركات كيكونوا prudentes، ما كياخذوش كريديات. حنا الا جينا نديرو علاقة شوية مع البورصة ولا حتى مع الحياة اليومية ديالنا، كنربطو ديما الكريدي كحاجة خايبه، يعني شركة عندها الديون ولا انسان عنده الديون حاجة خايبه. ولكن في الحقيقة ملي كنجيو نشوفو في الشركات، لانه بزاف الناس يلاه كيكونوا داخلين ال finance ولا البورصه، كيشوفوا هذا ال concept كيقولوا OK، شركة خايبة عندها الديون، ما نستثمرش فيها. ولكن الحقيقة هو انه ماشي ديما c'est le cas الحقيقي، ولا انه الشركة عندها الديون يعني راه الشركة خايبه. نشوفوا انه كيفاش جوج شركات، وحده عندها الديون وحده ما عندهاش، la différence بيناتهم، ال résultat اللي غادي يخرج لينا ما بيناتهم. هنا فين يجي داك le principe ديال l'effet levier. قبل ما ندوزو l'effet de levier en termes financiers، غادي نرجعو واحد le principe ديال ارشيميد اللي هو اللي كيطبق لينا هنايا. هنايا le principe ديال ارشيميد، نبداو بواحد la citation qui est célèbre. كتعرفوا ارشيميد، c'est واحد le savant qui est grec، je pense 2000 عام، 3000 عام، كيقول لينا: donnez-moi un point d'appui et je soulèverai le monde. هنايا le point d'appui ديالنا كتشوفوا بحال في التصويره، هنايا عندنا la dette pas chère، عندنا ال ROE، عندنا واحد le point d'appui، عندنا واحد العصيه كما كنقول. le point ولا في la physique هو انه كيقول لك انك تقدر تهز واحد الكتله، واحد الحوايج كبار، بواحد le minimum ديال la force parfois اللي كتكون نتايا ما تقدرش تهزها الا جيتي بوحدك، ولكن ملي كتزيد واحد le point d'appui، واحد العصيه، تقدر تهزو. هذه كتكون كتطبقها يوميا. في la finance c'est la même chose، exactement pareil. الحجرة اللي غادي نهزو ولا الثقل اللي غادي نهزو هي الشركة ولا le projet اللي حنا باغيين نفينونسيو، و la force اللي ديال الانسان اللي غادي يهز بها هي الفلوس اللي كيكون جايب معاه من الاول، يعني الفلوس ديال المساهمين. et le point d'appui ديالنا اللي قال لنا ارشيميد هي la dette، هي الدين ولا الفلوس اللي خداتهم comme crédit من عند البنكه. donc هنا l'idée en général هو انه كتستعمل هاد الفلوس اللي خدينا عند البنكه باش كتشري واحد les actifs، واحد الاصول، يعني مكان، يعني واحد les immeubles، باش يجيبوا لك واحد الفلوس وحدين اخرين اللي البنكه غادي تفاكتوريهم علينا عن طريق واحد les intérêts. وهادوك les intérêts خصنا نشوفوا واحد la formule magique، c'est pas magique mais ساهله، اللي ما خصناش نفوتوها. ولا قدينا نديرو هادشي كنقدو اننا نربحو الفلوس بلا ما يكونوا عندنا الفلوس en général. هنا فين كيجي هاد le mécanisme ديال levier، c'est la condition، الشرط الاساسي اللي خصو يطبق باش اننا نطبقوا هاد l'effet levier. l'effet levier ماشي واحد la formule magique كما كتشوفوا اللي كتخدم ديما. كاينه واحد la condition، واحد الشرط اساسي باش انها تقدر تخدم. وهنا غادي نعطيها لكم en chiffres وعاد نعطيها لكم هنا كما كتشوفوها، راه déjà كاينه la formule ديالها français. La phrase اللي غادي تقال انه il faut que l'argent que vous faites travailler les actifs ديالنا vous rapporte plus ce que vous coûte l'emprunt. يعني الفلوس اللي حنايا غادي نخليوهم يخدموا الاصول ديالنا يجيبوا لنا اكثر من الثمن ديال الكريدي اللي خدينا. وهنايا كنقولوا انه la rentabilité économique، ال ROI، اللي هو اختصارا return on investment، يكون كبر من le taux d'intérêt. ROI هو شنو كيجيبوا لنا الاصول ديالنا من الاول، اللي هي كنقولوا la performance pure ديال الشركة قبل ما نخلصوا les intérêts، يعني قبل ما نخلصوا les banquiers ديالنا، خاصها تكون كبر من le taux d'intérêt. le taux d'intérêt هو الثمن اللي كنخلصوا حيتاش حنايا خدينا واحد le crédit. donc هذه هي la formule، يعني كتقول انه الى الاصول ديالي جابوا لي 10% والبنكه كتفاكتوري عليا 4% ديال الكريدي، يعني كنقول انا automatiquement ربحت 6%، داك ال différence بيناتهم، وهاد الفلوس ماشي ديالي. donc هاد ال différentiel غادي تزاد ليا الثروة ديال المساهم. هي ماشي بهاد البساطه، ولكن ال concept en général هو هذا. mais هنايا خاصنا نحضيو، الا la rentabilité ديالي، rentabilité économique، ال ROI ديالنا بدا كيهبط على le taux d'intérêt بزاف، donc هنا كنقولوا هذه هي la catastrophe. غادي نشوفوا la différence en général من بعد. donc ديما خاصنا تكون la rentabilité économique كبر le taux d'intérêt. هي ماشي ديما، كاينين des cas ملي كتكون une société داخله في واحد le holding، داخله في واحد le groupe، كيكون عندها واحد ال cash pooling، واحد les concepts وحدين اخرين، parfois كيقدر تكون هاد la rentabilité économique صغر من le taux d'intérêt، ولكن كيكون عندها واحد le support واحد اخر، كيكونوا عندها par exemple d'autres mécanismes، كما شفنا مثلا Maghreb Oxygène، c'est une société اللي تابعه لواحد ال groupe Akwa Group، عندها هذا المشكل، عندها انها la rentabilité économique صغر من le taux d'intérêt. هي on n'a pas fait هاد la formule، mais كنشوفوا ان le taux d'endettement ديالها طالع بزاف، ولكن عندها des filiales اللي كيعطيوها un certain chiffre de dividendes chaque année اللي كيخليها انها تقدر ترومبورسي داك les intérêts اللي تخلصهم. كنصحكم بزاف انكم تمشيو la chaîne ديال Moroccan Analyst. dernièrement راه كنديروا les analyses fondamentales ديال الشركات، لانه بداو كيخرجوا لنا les RFA. بدينا Maghreb Oxygène، فيديو الجايه، les deux vidéos الجاية غادي يكونوا ان شاء الله على افريقيا غاز اللي en phase، في les phases dernières ديال préparation ديالها. دوزو دابا la comparaison ولا واحد démonstration en chiffres. donc le premier cas هو انه la société A elle est vraiment prudente، حذره شويه. donc les actionnaires، المساهمين ديالنا، حطوا كاع الفلوس، واحد 1 مليون درهم ديال الفلوس ديالهم، و la dette ديالهم elle est 0 درهم كيف ما كتشوفوا. donc هنا ال projet ديالنا généra لنا واحد 100,000 درهم، ما كاينينش les intérêts انه اللي غادي تخلصهم. حنا قلنا ناخذ واحد le taux d'intérêt ديال 4% مثلا، ما كاينش واحد les intérêts اللي غادي تخلصهم، donc بقات لنا واحد 100,000 درهم les actionnaires. هذا c'est un concept qui simplifié غير باش تفهموا le concept، انه c'est plus compliqué que ça. mais الا مشيتو la chaîne ديال Moroccan Analyst غادي تشوفوا كيفاش كنشوفوا vraiment en détail هادشي. donc ال rentabilité وال ROE اللي كندويو عليه هو 10%. donc logique كنقولوا انه حطات 1 مليون درهم وربحات واحد 100 K، donc عندنا واحد ال ROE ديال 10%. le deuxième cas عندنايا هنايا هو la société B. la société B c'est la différence totale ديال هادي، audacieuse، كتزعم بزاف. استعملوا هاد le concept ديال le levier، و les actionnaires، المساهمين، حطوا لنا 200 الف درهم، ولكن تسلفوا من عند البنكه 800 الف درهم بواحد le taux ديال 4%. donc ال projet ديالنا حتى هو بحال وبحال هذا، généra لنا واحد 100 الف درهم، ولكن هنايا غادي نخلصوا les intérêts 32 الف درهم، يعني هادو الخلاصات ال mensuelles اللي خاص تعطي الشركة البنكه. donc عطاتها 32 الف درهم. شنو غادي يبقى لنا باش نحسبوا هاد le net بالنسبة للمساهم؟ كنشدو هاد 100 الف درهم نقصناها 32، غادي تعطينا 68 الف درهم. donc la rentabilité ديال 68 الف درهم مقسومه، donc هذه الا قسمناها على 200 الف درهم غادي تعطينا 34%. كتشوفوا انه هنايا 100 الف درهم قسمناها على هي ديك 100 الف درهم قسمناها على مليون، وهنايا 68 الف درهم قسمناها حتى هي على 68 على 200 الف درهم. شوفوا هي 34%. donc هنا كتشوفوا la différence كبيرة بزاف، هنا عندنا 10% وهنا عندنا 34%. donc هنايا فين كيخدم لينا هاد l'effet de levier، il n'apporte. Pas زعما qu'un cinquième du capital, mais l'actionnaire تقريبا راه واحد triple تقريبا rentabilité ديالو. Donc هنا la dette كتجي بحال واحد le turbo الشركة والمساهمين ديال الشركه. Donc في هذا le cas كتشوفوا انه la dette راها مزيانه. هذا c'est un cas qui est simplifié كما كنقول لكم ديما، لانه هنا مازال ما ندخلوش في le détail, mais كنديروا des conceptions باش تفهموا le concept en général. Mais هادشي كنقولوا الا كان كلشي مزيان، راه كلشي غادي ياخذ la dette. الا كان هاد le cas، كلشي غادي ياخذ la dette. ال problème هو انه هاد levier كنقولوا واحد السيف ذو حدين. في la finance, on appelle ça l'effet de massue. هاد l'effet de massue هو انه الا رجعنا ناخذ la société B اللي هي اللي خدات l'endettement، اللي عندها واحد la rentabilité ديال 34%، imagine ها انها كاينه في une crise، فهمتي، واحد la conjoncture اللي ماشي تلهيه، la rentabilité ديال ال projet هبطات ل2%، يعني انها هي هاد ال résultat راه ما جابتش، ما كديرش 10%، فهمتي. La conjoncture هبطات، ال rentabilité ديالنا هنا بلاصة 34 هبطات لينا 2%. Donc ال projet ديالنا هنايا كنقولوا انه جاب لينا غير 20%، والبنكه راه غادي تبقى ديما انها تقول لينا خلصوني بداك 32 الف درهم، لان البنكه ما كتسوقش، فهمتي. عطاتنا 800 الف درهم، خصها les intérêts ديالها. Donc الا زدينا 32 الف درهم ونقصنا حيدنا 20 الف درهم، غادي نخرجوا في واحد la perte، واحد le résultat net négatif ديال 12 الف درهم. Donc هنا كتقول انه l'actionnaire ماشي غير تخلص قل، ولكن خسروا ليه الفلوس، فهمتي، مشاو ليه الفلوس. Et pire، الا هادشي كمل، الشركة ما تقدرش تخلص البنكه ديالها. Donc هنا كنطيحو في le concept ديال ان الشركة تقدر دير faillite. Donc la leçon اللي خصكم تشدو في هاد les deux slides هو انه واحد l'effet de levier, c'est واحد l'amplificateur، فهمتي، واحد المكبر كيكبر لينا الارباح ديالنا الا كان كلشي غادي مزيان، ولكن en même temps الا كانوا الخسائر حتى هما كيكبرهم لينا. Donc la société A اللي كتكون حذره غادي تكون ربحات seulement 20,000 درهم، اللي غادي يكون حسن ديك الساعة في le cas ديالنا على انه الشركة خاسره، وإلا كملت الخسارة ديالها ولا conjoncture، كنقولوا المحيط الاقتصادي ولا شي حاجه، داكشي كامل ما غاديش مزيان، يعني غنكملوا في واحد الاعوام بحال هكا، البنكه غادي تبقى toujours غادي تبغي 32 الف درهم ديالها. هنايا غادي نكونوا خاسرين، ولكن الا كنتي في الشركة هنايا غادي يبقى عندك داك 20 الف درهم ديالك اللي كتقسم على les actionnaires. Donc هنا c'est واحد l'épée à double tranchant اللي خصكم تعرفوها في la finance en général ديال l'effet de levier. Donc هنا كيفاش les professionnels كيستعملوا هادشي في la vraie vie، فهمتي. كاينه واحد la technique اللي مشهورة بزاف وكيستعملها كنظن حتى منصف بالخياط dernièrement، كنشوف بزاف ديال les opérations كيدير، اللي هي LBO. LBO هو واحد الاختصار ديال leveraged buyout. C'est une technique qui est tordue، شوية مزيره، mais elle est géniale. L'étape الاولى ديالها كتكون هي l'achat، يعني واحد المستثمر كيبغي يشري واحد الشركه، ما عندوش بزاف ديال الفلوس، كيشوف واحد البنكه، كياخذ واحد la grande somme وكيشري الشركه. منصف الخياط كيمشي واحد ال family offices، un concept قريب ليه، mais تا هو c'est la même logique اللي قدينا نجيو نشوفو، من غير quelques cas qui sont un peu différents. L'étape الثانية هو انه une fois انه امتلك داك الشركه، ما كيخلصش la dette هو براسو، كيقول للشركة اللي يلاه شراها هو: maintenant انت اللي غادي تخلصي البنكه بلاصتي. Donc الشركة كتستعمل الارباح الخاصة ديالها، يعني ال cash flow ديالها، باش كتخلص الكريدي للبنكه اللي normalement راه السيد اللي شرا الشركة عليه ديك الساعة ال crédit. Donc كدوز ديك الساعه، كيكملوا ديك الساعة le paiement. L'étape الثالثة كتجي la revente، يعني مورا واحد الاعوام. ومن بعد كنقولوا انه OK، la dette، الدين خلصناه علينا، البنك ما بقات كتسالنا والو، الشركة ولات كتسوى مزيان، غادي مزيان، المستثمر كيبيعها. كيما كان عنده واحد الفلوس قلال في الاول، دابا راه كيبيعها وكتكون عنده واحد la plus-value اللي كبيره، كما كتقول بحال واحد السهم طلع بزاف وباعها مور واحد السنين مقارنة مع البداية ديالو. donc هنايا c'est exactement الا شريتي واحد l'appartement crédit ولا loyer اللي كيخلصوا لك مثلا داك السيد، شريتي واحد l'appartement كريتيها، داك le loyer اللي كيخلصك داك السيد كت rembourser به الكريدي ولا mensualité ديال ال crédit. donc في الاخر ديال الكريدي ديالنا كتولي كتقول OK، l'appartement ديالي وتقريبا ما خسرتي والو. يعني هنايا كتجي داك السحر ديال ال leverage ولا LBO ديالنا. donc هذا c'est une technique، c'est une application investisseur ديال هاد le concept ديال le levier. donc شنو خصنا نشدو من هادشي كامل؟ اولا ne pas، ما خاصكش تشوف la dette que واحد الحاجة اللي خايبه. واحد الشركة اللي ما عندها حتى دين ولا ما عندها حتى كريدي ولا ما عندها aucune dette، راه ماشي شركة qui forcément زعما elle est gérée بواحد الطريقة مزيانه. كتكون كتقدر تقول واحد الشركة اللي خايفة تاخذ واحد les risques. قد يكون واحد les opportunités de croissance اللي كبار وكدوز حداهم اللي ما بغاتش تاخذ كريدي، ما تقدرش تدخل ليهم. donc كنقولوا انا واحد الشركة elle sous-exploite ال potentiel ديالها. الحاجة الثانية هو انه la dette c'est واحد l'amplificateur كبير زوين، mais que اي amplificateur كاين يقدر يحرق لينا ال système ديالنا الا طلعنا le volume بزاف. donc هنا كنقول واحد la question ديال ال dosage اللي كيخصنا نستعملو، هي كنقول واحد الشركة elle est trop endettée ولا لا. هنا كنخدموا les ratios، les indicateurs clés ديالنا ملي كنجي ن analyser يو le bilan ديال الشركة avec le résultat، le CPC ديال الشركة et le tableau de flux de trésorerie ديال الشركه. donc في la finance، la dette ما خايبة ما زوينه، c'est واحد l'outil، واحد الطريقه، نقولوا بحال واحد البطرقه اللي كتعاوننا اننا نبنيو داك الدار، ولكن الا ضربنا صباعنا كضرنا ديك الساعه، فهمتي؟ donc هذه حاجة عاديه. donc maintenant ملي شفنا حنايا le levier financier، كيخصنا نفهمو الثمن ديالو، le coût ديالو. انا كاين تاع شوية في العربية وفي français شوية un peu différent، mais le coût ديالو، يعني ملي كتقول انني تسلفت كيتكلفني الفلوس اللي هما les intérêts، و les actionnaires، المساهمين، كيبغيو انهم يتخلصوا على داك le risque اللي خداو. كما كتعرفوا انه les directeurs et cetera عندهم واحد la partie risque، يقول لك انا je prends le risque mais عندي واحد la récompense ليها، le coût de risque. وهنايا la question شنو هو الثمن الاجمالي ديال financement ديال الشركه، اللي هو كيجي le concept ديال ال WACC. ال WACC اللي كتكتب WACC، والمعنى ديالو هو le coût moyen du capital ولا le coût moyen pondéré du capital. donc c'est un sujet اللي غادي ندوي عليه في فيديو واحد اخر ان شاء الله. نتمنى الفيديو تكون كانت خفيفه، فهمتوها مزيان، فهمتوا هذا ال concept avec d'autres vidéos. الى عجبتكم ديروا like، commentaire زوين، partagez la vidéo avec d'autres personnes اللي كتقولوا انهم ils sont vraiment intéressés ولا بغيتو تشاركوا معاهم المعلومه.